السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العشق الممنوع بين الأميرة نازلي فاضل ورائد حركة تحرير المرأة قاسم أمين. من أغرب العلاقات وأكثرها غموضًا تلك العلاقة التي جمعت الأميرة نازلي فاضل بقاسم أمين، فلا نعرف على وجه اليقين إن كان الحب أم الصداقة أم الإعجاب أم الأفكار المشتركة هو ما جمع بينهما. وكانت الأميرة تعقد في قصرها صالونًا ثقافيًا يجذب البعيد والقريب، وكانت محط إعجاب رجالات عصرها من المصريين والأجانب، وموضع غيرة النساء اللاتي وجدن في تألقها الفكري وجمالها الجذاب ما لا يمكن مباراته. ولدت الأميرة نازلي فاضل في مصر سنة 1853 بين 5 إخوات و10 إخوة، وكانت هي كبرى بنات مصطفى فاضل باشا، وهو ابن القائد العظيم إبراهيم باشا، وحفيد مؤسس الدولة المصرية محمد علي، وهو أيضا الأخ غير الشقيق للخديوي إسماعيل. عند مولدها في حكم الخديوي إسماعيل كان والدها وليا للعهد، اشتهر بثقافته الغزيرة الواسعة ومكتبته الفريدة الضخمة التي تحولت فيما بعد لدار الكتب المصرية. وحين كان عمرها 13 عاما تغير نظام الوراثة الملكية في مصر لينتقل الحكم إلى أكبر أبناء الخديوي بدلا من أكبر أبناء الأسرة العلوية، فانتقل الأمير مصطفى فاضل بأسرته إلى الأستانة عاصمة الدولة العثمانية وقتها. الأميرة نازلي فاضل خدمتها ظروف والدها في تطبيق عملي لمقولة رب ضارة نافعة، فوالدها الأمير مصطفى فاضل المنفي من مصر بأوامر من شقيقه الخديوي إسماعيل الذي قرر التخلص منه كما تخلص مسبقا من عمه الأمير حليم حتى يخلو له وجه العرش، فجعل هذا النفي الأميرة تقضي حياتها في اسطنبول، وهناك تعرفت على السير هنري لاريال عالم الآثار وسفير إنجلترا لدى الباب العالي الذي أعجب بذكائها وحبها للثقافة وساعدها على اكتساب مزيد من المعارف، ثم رتب لها الأقدار لقاء حميما مع باريس عاصمة النور والفكر، والتي رحلت إليها عام 1877 مع زوجها خليل باشا كسفير للدولة العثمانية لدى فرنسا. وفي باريس تعرفت إلى الصالونات الثقافية واستمعت إلى الأفكار والرؤى التي يتبناها الأدباء والمفكرون الفرنسيون، فتمنت أن تكون صاحبة السبق في تأسيس صالون ثقافي في مصر التي تتطلع بقوة نحو النهضة. لقد قررت نازلي فاضل أن تكون نداً للشاعرة والأديبة الأندلسية ولادة بنت المستكفي بمجلسها الشهير في قرطبة، وبمجرد عودتها إلى مصر قررت أن يكون قصرها القابع خلف قصر عابدين صالوناً ثقافياً للمفكرين، وأطلقت عليه اسم هنري لاريال اعترافاً بفضل الرجل الذي فتح لوعيها النوافذ كي يرى الشمس. لم تكن نازلي أميرة مدللة تهوى قتل الفراغ أو اصطناع دور لها في الحياة، بل كانت امرأة قوية لم تتردد يوما في مناطحة الخديوي إسماعيل الذي حرم أباها من حقه في العرش بالرشاوي التي قدمها تباعا للباب العالي، فلم تتردد في انتقاد سياساته علنا. كانت امرأة مثقفة كثيرة الاطلاع، تتحدث العربية والتركية والإنجليزية والفرنسية والألمانية والإيطالية، لذلك لا نتعجب إذا ما علمنا أن صديقها المقرب الإمام محمد عبده درس الأدب الفرنسي بناء على نصيحتها، وهو ما أكده الشيخ مصطفى عبد الرازق شيخ الأزهر والذي كان والده صديقا للإمام، مبينا أن الأميرة أثرت على طريقة الإمام في الكتابة. أما قاسم أمين والذي قال أن المرأة المصرية مخلوق متكاسل وبعيد عن الفاعلية وأقرب إلى القبح من الجمال لا فائدة من ممارستها لمهن الرجال، وسوف تتعجب أن هذه العبارات صادرة عن قاسم أمين الذي وصفته كتابات المؤرخين لاحقا بأنه رائد تحرير المرأة ومفكر التنوير. قاسم أمين هو واحد من أبرز المفكرين والمثقفين الذين كان لهم تأثير كبير في تاريخ الفكر السياسي والاجتماعي في مصر والعالم العربي. ولد في 1 ديسمبر عام 1863، ومرت حياته بمجموعة من التحولات التي جعلته واحدا من رواد الحركة النسائية في مصر ومن أبرز المدافعين عن حقوق المرأة. كان ينحدر من أسرة أرستقراطية، حيث كان والده الأمير لاي محمد بك أمين من أصول تركية، وكان يشغل منصبا عسكريا بارزا في جيش الخديوي إسماعيل. أما والدته سنية هانم خطاب فكانت من أسرة صعيدية معروفة. على الرغم من الشهرة التي حظى بها قاسم أمين بسبب دفاعه المستمر عن حقوق المرأة،
إلا أن حياته كانت مليئة بالإنجازات المتنوعة التي تشمل مجالات عدة، إذ كان محاميا وقاضيا ومترجما ومفكرا سياسيا وأديبا. وقد نال قاسم أمين مكانة مميزة في تاريخ الفكر العربي من خلال أفكاره التي كانت تطرح قضايا اجتماعية وثقافية هامة. قاسم محمد أمين أحد أبرز المفكرين والمصلحين في مصر خلال القرن التاسع عشر وأوائل القرن العشرين. وكما تأثر الإمام محمد عبده بنزلي، تأثر صديقه قاسم أمين الذي بدأت علاقته بالأميرة بمشاجرة ما لبثت أن تحولت إلى علاقة قوية. فقد حدث هذا بعدما نشر قاسم أمين عدة مقالات في صحيفة المؤيد بين عامي 1895 و 1898، وكانت هذه المقالات بدون توقيع، ثم صدرت في كتاب بعنوان أسباب ونتائج أخلاق ومواعظ عام 1898، وكانت بتوقيع فاضل مصري. وفي هذا الكتاب خصص فصلا للدفاع عن المرأة وحريتها وتعليمها، لكنه دافع أيضا عن عدم الاختلاط بين الرجل والمرأة، ورأى فيه حماية لكليهما من الوقوع في الزلل، وقال إنني أحتقر النساء وتحزلقهن. وكانت مثل تلك الأفكار كافية لإغضاب الأميرة نزلي التي رأت أن قاسم ربما قصدها، لأنها كانت الوحيدة بين نساء مصر التي تختلط بالرجال في صالونها. فطلبت من الإمام محمد عبده أن يأتي بقاسم أمين إلى صالونها، وما أن رأته حتى صاحت فيه: تكرهون أن تكون لكم نساء مثلي يعرفن الملوك والوزراء وجميع عظماء الأرض، ويعطفن على الضعفاء النجباء أمثالكم. لكن هذا الموقف كان بداية صداقة قوية ربطت قاسم أمين بالأميرة، فواظب على حضور صالونها وتغيرت الكثير من آرائه. وتنكر قاسم أمين لتلك الأفكار بعدها بنحو 5 سنوات في كتابه تحرير المرأة، فطالب بتعليم النساء ودمجهن في المجتمع والاعتدال في قضية الحجاب. ثم دعا قاسم أمين في المرأة الجديدة إلى حضور المرأة مجالس الرجال وممارسة الأعمال الحرة وتغيير طريقة الزواج المتبعة بما يتيح للخاطب معرفة المخطوبة. ذكر قليني باشا أن السرايا عرضت على الأميرة نزلي الزواج من فخري باشا ثم من أحد الأمراء، لكنها تزوجت وعمرها 47 عاما من خليل ابن الشيخ سالم أبو حاجب القاضي المصلح، وكان خليل رئيس قسم التحقيق الجنائي يصغرها ب10 أعوام. وسرعان ما حولت نزلي قصرها في تونس إلى صالون ثقافي كان يرتاده البشير صقر أحد زعماء النهضة التونسية، ودعته للسفر معها ومع زوجها إلى مصر أواخر عام 1907، حيث التقى بالمثقفين وزار المدارس، واقتنع بأهمية تحرير المرأة التونسية، حتى أنه أسس أول مدرسة للبنات المسلمات في تونس. تزوجت نزلي فاضل مرتين، لكن كان هناك طابور من المعجبين بها، حتى حامت حولها العديد من الشائعات. أما علاقة قاسم أمين بها فإن الدلائل تشير من طرف خفي إلى أنه كان متيما بها، وقد تجاوزت مكانتها في قلبه مكانة الإعجاب إلى مرتبة العشق الذي كان سببا في توقف قلبه حسرة وألما. الحكاية بتفاصيلها ذكرها سعد زغلول في مذكراته، فقد بين كيف أنه شك أن يكون صديقه المقرب قد مات منتحرا، فسأل طبيبه الذي قال له أن الوفاة طبيعية، لكنه كان عاشقا. كان سعد يعلم وغيره من المقربين من تكون حبيبة قاسم أمين الحالم، لكنهم اتفقوا على تكتم الخبر، ورغم أن سعد باشا كتب اسمها في مذكراته، فإن مصطفى أمين عند نشر تلك المذكرات قام بحذف الاسم. والمعروف أن مصطفى وعلي أمين كان ابني رتيبة شقيقة سعد باشا، وتربيا معه في بيته. ويروي مصطفى أمين أن أحمد طلعت باشا وزير الحقانية كان أول من وصل بيت قاسم بمجرد وفاته. ويروي مصطفى أمين أن أحمد طلعت باشا وزير الحقانية كان أول من وصل بيت قاسم بمجرد وفاته، وكان بصحبته المستشار يحيى باشا إبراهيم زميل قاسم في محكمة الاستئناف. ووجد في حافظة نقوده صورة لامرأة غير زوجته، وقال طلعت: كنا نعلم أن قاسم يحب هذه السيدة حبا عذريا طاهرا، ولكننا آثرنا تمزيق الصورة، وذلك حتى لا يتضاعف حزن زوجته. توفي قاسم أمين يوم 22 أبريل عام 1908، وتوفيت الأميرة نزلي فاضل يوم 28 ديسمبر عام 1913.